इस चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर मदरसा हबीबिया नेटवर्क को सब्सक्राइब करें। إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور ठीक है ठीक है ठीक है إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين يعلمون ما تفعلون يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها صدق الله